نلتقي من جديد أصدقائي في معلومة خاصة بتنسيق التاريخ. نحن احتمال أن يأتينا التاريخ بتنسيق معين. لنفترض الخانة A1 جاء التاريخ بهذا النمط، إن كان عن طريق جهاز مراقب دوام أو أجهزة خاصة. الداتا ارتبطت مع الإكسل ونقوم بتحليل البيانات. نستطيع من خلال هذه الدالة وهذه الرموز أن نعيد ونصلح التنسيق. نحن نعرف دراية أن 2020 هي لغاية هذا المحرف 4 محارف، و07 هي خاصة بالشهر، وال14 خاصة في اليوم. فإذا هذه الدالة عندما يتم كتابتها مع الA1 ونخصص هذه الرموز نعطي برمجة لخلايا الإكسل لكي تعطينا التاريخ بشكل صحيح. معلومة جميلة جدا، أحببت أن يكون لها درس خاص. لنذهب إلى الملف التنفيذي ونلاحظ ما هو من تغييرات. نلاحظ هذا هو الرمز، نستطيع أن نغير بالدالة، وهنا إذا أحببنا أن نغير فإذا تعود وتتغير وتأخذ النمط الصحيح. إذا معلومة جميلة جدا، أرجو أن تستفيدوا منها لأنها جدا مهمة لكي نستطيع أن نتغلب على التنسيق الذي أتانا بشكل غير صحيح من مصادر مختلفة. نعود ونذكر بميزة اليوتيوب أننا نستطيع من خلال الإعدادات أن نختار لغة من اللغات لكي تترجم لنا لغة الفيديو. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة بأمان الله.